بسم الله. هنا درت شوية البصلة والزيت والعطرية ومليحة، ضفت قزبور. بعد ما تشحروا غادي نضيف الماء. بعد ما غلا شوية هاد الماء غادي نضيف هاد الطحين اللي طحنت، راكم شفتوه في الفيديو قصيور ديال قبيلة. غادي نخلط مزيان، وهنا غادي نضيف طحين اللي هو صحي 100%، وغنضيف الرز، وغادي نحصل على حريرة صحية 100% لأصحاب الرجيم. والسلام عليكم متتبعيني الأوفياء، مرحبا بكم فيديو جديد في نهار جديد. غادي نوجد معكم طبيلة ديالنا الفطور. رمضان كريم، تقبل الله الصيام والقيام لنا ولكم ولجميع المسلمين. الحريرة ديالي ها هي واجدة بعد ما ضفت لها شوية ديال المطيشه محكوكه. هنا كنوجد الحشوه باش غادي نوجد فطائر وخبيزات الشعير اللي كنوجد معكم دائما. هنا العجينة عجنتها عادية بشوية ديال الزبدة مليحة، شوية الخميره عفوا الدقيق فينو، شوية ديال الفورص. وها هما فطائر ديولي واجدين، عمرتهم دخلتهم للفران. وخبيزات حتى هما عمرتهم غندخلهم للفران. خبيزات الشعير صحيين بالخضروات اللي شفتوا معايا، الحشوه زوينة. والحريره ديالي واجدة تبارك الله ما شاء الله مع التميره. اللهم ديمها نعمه وحفظي من الزوال. الحريره ساهله مهله، مكونات بساط، راكم شفتوهم في فيديو قصير البنات. حتى دوك الفيديوهات الله يعطيكم الخير شوفوهم، راه حتى هما يستحقوا المشاهدة والاشتراك وال partage والجرس دائما باش يوصلكم كل جديد للقناة. هنا خبيزات بطيبطات هكا مربعين خفافين. وهنا الفطائر ديالي واجدين تبارك الله ما شاء الله كيشهيو. وهنا واحد البيتزا هكايا بالبصله خضاريه جات زوينة ما شاء الله لذيذة. وبطبيعة الحال نعمل عاوتاني كاس مشحر بالنعناع بالرزتو اللي قد المجاج، راكم عارفين الا فطرنا ضروري من اتاي اللي نردو به الراس ونقدو به المجاج. والحمد لله، اللهم ديمها نعمة وحفظه من الزوال، كل خير في دارو كل نهار ورزقو الحمد لله والشكر الله على نعمه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ديمها نعمة وحفظها من الزوال. طبيلة خفيفة وظريفة، فطور خفيف ظريف اللي وجدت معكم اليوم. كانت هذه هي الطبيلة ديالنا، ونبداو ان شاء الله على فيديو ديالنا بالصلاة على النبي. بعد ما فطرنا جيت نجمع الروينه، راكم عارفين دائما بعد الفطور ملي كنصليو التراويح ونقراو شوية ديال القران كنرتاحوا شوية، كنرجعوا للمطبخ نجمعوا الروينه. وبالغوز كنقول لكم عاوتاني نعم لالا مرحبا بكم في المطبخ ديالي. هنا كنجمع هذا الزويف هذا ديال الفريكو بعد ما توسخ حاشاكم. المهم درت له الصابون بلدي، غادي نحطو في الماكينة غادي تصبن. دورت الماكينة حطيت فيها الزيفه ديال المطبخ. وهنا بعد ما جمعت الكوزينة ودرت كما قلت لكم الزيفه ديال المطبخ يتجمعوا، جيت نشرح لكم البنات اللي سولوني في التعاليق كيفاش نديرو ندخلوا الخيط في هاد الثقبه ديال الماكينة. هكذا البنات بهذه الطريقة بالبرة بحال هكا، غير عندي انا هاد البرة هادي الراس ديالها كبير، ديروا البرة اللي عندها الراس رقيق باش تخليكم في هاد التقيبه. بعد ما ديروا لها السكوتش اللي شفتوا معايا في الفيديو السابق، البنات اللي ما شافوهش يرجعوا فيه نصائح، فيه الطريقة كيفاش تحلوا المشكل ديال انقطاع الخيط في الماكينة ديال الخياطة، خاصة حنا في العواشر دابا كلشي زربان، كلشي كيوجد، كلشي بغى يوجد الحوايج ديال الناس، خاصة حنا الخياطات كنكونوا مضغوطين بزاف بزاف. واخا كنحاولوا مع هاد ال domaine ديال اليوتيوب نخرجوا ليه حتى هو وقته، ولكن الله معانا والله يزين الصنعة ويخلي لنا صحيحتنا الحمد لله رب العالمين. وبعد ما وريت لكم الماكينة جيت نشارك معكم هاد الجاكيطات هادو، مبقاوش صالحين للاستعمال، مبقيتش كنستعملهم، وقلت علاش لا ما نوجدش فيهم شي حاجة اخرى عاوتاني جديدة، فكرة جديدة اللي تواتى ليا مع غرفة النوم، لانه درت لها هاد اللوين عجبني، اللوين مبرد، بما حنا. دابا راه بدا الحال كيسخن، غادي ان شاء الله يا ربي جاي الصيف، راكم عارفين الجو كيسخن، وقت كتسخن. المهم حيدت الحمر والكحل اللي شاركت معكم في la فيديوهات السابقة، ودرت هاد اللوين هذا لغرفة النوم، اللوين زوين مبرد. وقلت علاش لا ما نخرجش عاوتاني في هاد الجاكيتات هادو اللي فيهم هاد اللعيبات هادو كما كتشوفوا زوينين، وفصلتهم الصراحة غزاله، فيهم السلسلات زوينين ومازال جداد، ولكن ما بقاوش صالحين للاستعمال. داكشي علاش صبنتهم وحطيتهم نخرج فيهم ان شاء الله افكار زوينة جديدة اللي غتشوفوا معايا في فيديوهات الجاية. كما كتشوفوا معايا فيهم هاد اللعيبات هادو حتى هما غادي نخدم بهم، زوينين عاجبيني. ان شاء الله فكرة اللي درتها غادي نشاركها معكم في الفيديوهات المقبلة ان شاء الله. نتمنى تشجعوني بالاشتراك واللايك والجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. وشكرا للناس اللي انضموا للقناة، الناس الجداد مرحبا والف مرحبا، والناس اللي في القناة نتوما مالين الدار مالين الخير، عائلتي الثانية شكرا لكم على حسن المتابعة دائما معايا. الله يعطيكم الخير بالصدق وبالاخلاص، الله يعطيكم الخير. حتى انا كندير ما في جهدي نباد لكم من نفس الشيء دائما مع بعضياتنا، يد في اليد الى النجاح بالاصرار والعزيمة واليقين والاجتهاد ان شاء الله مع بعضياتنا دائما بصدق وبالاخلاص لبعضياتنا. وربي شاهد عليا وعليكم، والله يوفقنا الجميع ويكون معنا دائما. صراحة هاد ال domaine صعيب وزاد كيصعب وحق الله العظيم، لكن حنا دخلنا ليه كنعاومو فيه، الموجات كتدينا وتجيبنا، الحمد لله على كل حال. الله يجعلها مغفرة الذنوب. ال domaine ولفناه لانه نتوما متتبعين الاوفياء اللي دائما معنا بحبكم لينا لوجه الله تعالى، ولفتوا لينا هذا ال domaine هذا، ولفتونا فيه، ولفناكم، ولفنا التعاليق الزوينين. الا حطينا la vidéo كندخلوا نشوفوا اشنو كتبتوا لينا، كنقراو كل واحد وشنو كتب، التعليق كيفاش، المهم شحال من حاجة كنفرحوا بدوك التعاليق. هنا كنشارك معكم هاد اللعيبة هادي ديال التليفونات، راكم عارفين الشارجورات، علقتها هنايا حتى هي فيها هاد اللون اللي درت لغرفة النوم. الصراحة هاد التليفون هذا والله العظيم الا فقصني، ما عطاش اللون حقيقي ديال هاد الجاكيتات هادو، راه اللون ديالهم ديال ديك اللعيبة اللي شفتو معايا ديال التليفونات، اللون زوين ماشي مفتوح، لا هما لا منطق اللي صورت حداهم. المهم هنا كنشارك معكم هاد المخيده هذه، حتى هي كانت مخيده حليتها، غادي نخرج منها حتى هي واحد الفكرة ان شاء الله يا ربي غتشوفوها معايا بالاحمر او شي لون اللي يتناسب ليا مع هاد اللون اللي درت لغرفة النوم ان شاء الله يا ربي. غتشوفوا معايا في الفيديوهات الجداد ان شاء الله، باقي كاين ما يتشاف، كاين جديد، كاين ان شاء الله افكار جديدة، فيديوهات زوينين اللي غادي ان شاء الله يعجبكم وتستافدوا منهم اكيد. دائما الجديد معايا والاستفادة دائما. هنا كنشارك معكم السحور ديالنا خفيف ظريف. هنا درت شوية ديال الشليضه، درت الفلافل وشوية البصله ومطيشه كنشحرهم، وهنايا درت الشوفله كتسلق مع شوية ديال الملح، وغنوجد ان شاء الله عصير خفيف ظريف بخياره وتفاحه وليمونه. ها هما هنايا وجدتهم وغسلتهم وحطيتهم. غادي نحط الطبيله ديالنا خفيفة وظريفه ديال السحور. راكم عارفين في السحور كنبغيو غير شي حاجة هكا خفيفة وظريفه اللي نعديو بها وصافي. الحمد لله ما كنبغيوش التغلاق وكثرت الاكل هكا في السحور، لانه كنبغيو نكونوا خفافين خاصة مع المدرسة، ما كنبغيوش النعاس يتغلب علينا. والحمد لله اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. ومرحبا بكم الف مرحبا في مزال نواحي اكادير، واخا ما مشيتش ليه هذا العام نشوف الطبيعة والربيع، لكن ديتكم معايا بهاد التصويرات اللي غزالين الصراحة، بقاو عندي من دوك الفيديوهات اللي شاركت معكم، راه كاينين في القناة البنات. هبطوا لتحت في القناة تساراو وتمتعوا عويناتكم وتفوجوا بالاجواء غزاله ديال ايموزال فاش كانت هذيك الوقت. زوينة وخضيضرة ما شاء الله. ملي دازت الشتا زوينة هذاك العام. كنتمنى انكم تستمتعوا بهذا المنظر الرائع ديال الشميشة والسماء الصافية. سبحان الله، الله يصفي القلوب والله يحنن القلوب على بعضياتها. نتمنى la vidéo يعجبكم وتبارطاجيوه مع الاهل والحباب، ونتمنى انكم استمتعتوا معايا، خضرتوا لي عويناتكم وفرحتوا لي قلوبكم. هذا هو الاهم دائما، انكم تستفدوا من la vidéo، سواء بالضحك ولا باي حاجه انكم شفتوها في la vidéo تستمتعوا بها وتستفدوا من la vidéo. هذا هو المبتغى من المحتوى. كنتمنى يروقكم ويعجبكم دائما. شجعوني بال like والاشتراك وال partage مع الاهل والحباب. تهلاو لي فراسكم، فرجه ممتعه. كملوا la vidéo حتى الاخر، الله يعطيكم الخير وبارطاجيوه. وشكرا بزاف بزاف الناس اللي كيحضروا معايا في العروض وكيبارطاجيو القناه ديالي عندهم في المنتدى. الله يعطيكم الخير، جزاكم الله خير، وتهلاو في راسكم. حتى انا دائما معكم. السلام عليكم.